الله أكبر. دبابات الجيش الحر تقوم بالتقدم نحو حاجز الطراف. اللهم نصرك يا رب. الله أكبر. اللهم نصرك يا رب. عناصر الجيش الحر تقوم بالتقدم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اقتحام حاجز الطراف على البنيان المرصوص 13/2/2013. الله أكبر. دبابات السوار تتقدم تجاه الحاجز. الله أكبر. سيري في عين الله تراكي. الله أكبر.